وأنتوما هما الحلقة المهمة بيننا وبين المواطنين، يعني لازم ما تستوعبوا البرنامج ديالنا كله وتفهموه وتعرفوا أش كنديرو باش تقدروا توصلوه للمواطنين، وما تحشموش بوجهكم أحمر يمكن لكم توصلوا هاذ الخدمة اللي كتقوم بها الحكومة اللي هي راه ماشي سهلة واللي هي راه كبيرة، وشاهد عليها العالم وشاهدين عليها المؤسسات العالمية والمؤسسات المالية على الخدمة اللي كيقوم بها المغرب، خصكم توصلوها للمواطن وخصو يعرفها. احنا إن شاء الله من بعد ما غادي نساليو هاذ العمل ديالكم وغادي ندوزو للمناطق الأخرى والجهات الأخرى، غادي يكونوا عندنا أشنو هما الطلبات؟ أشنو هما الأولويات؟ غادي نوجدوهم، غادي ندوزو من هنا من المرحلة ديال مسار الثقة، دزنا للمرحلة ديال مسار المدن، وغادي نمشيو لمسار التنمية، لأن هاذ البرنامج ديالكم هو مسار ديال التنمية ديال البلاد. احنا ما كنظنوش بأن يمكن ما تكونش التنمية إلى ما كانتش التنمية المحلية اللي كتمس المواطن مباشرة.